طول عمري قاعدة انا. انت وحده خرفانه، انت وحده خرفانه. بلا خرفتي. ماني خرفانه. شكلها ردود الفعل عم تقوى والمشهد ما عم بينقبل بشارعنا. شو شايفين؟ ما ابدا ابدا ماني خرفانه، لا ما بيعرف. شفتي؟ شفت؟ وإذا في شهامة اعترضت بالجدل والعتب وبالصريخ، في شهامة من نوع تاني انحطت بطريقنا نحن وعم نصور. اللي صار معنا ولا ممكن يخطر على بال إنسان. البيت إيه، ما عندي حب، ما عندي حنان، ما بعرف. أنا باخذها بحطها عندي. إذا هالقد أنت ما بدك، ما خايف تاخذها؟ باخذ باي باي. خذها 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 خذها. ايه تاخذها؟ ايه تعطيني هوية. ايه يلا خذها خيي، خذها. ويني؟ انسى انه قال لك ابن. انا تفضل. يلا خلصنا. هيك بتكملي هالطريق؟ رجعنا. ما بعرف. خليه يرجع. بدك اياني؟ هو مجبور فيي ابدا. يلا روحي. معه معه معه. هو مجبور، عمل لك عيني. ماشي يلا. هو مجبور فيي، خليه يجي. يلا الله معي. مجبور. ماما. وبلحظة بقمة الإنسانية وهو عم بيشوف المشهد بلا ما يسمعه، في مين مع حملته أعصابه ووقف سيارته بنص الطريق. اللي رح يصير هلأ كمان ولا لحظة توقعنا يصير. بيستاهل المشهد يتواجه بالقساوة، نفس القساوة اللي عم تنهان فيها الأم. طيب خليك خليك، وين رايح؟ خليها على نص الطريق. أنا ما سمعته شو عم بيحكي، مجرد ما عيط هو إنه استفزني، ما راح يا يعني ما بعرف ستي أمي، ما بعرف شو بدي أقول لك. ستك ستك بدي بوسك. ايوه تعي تعي. شو بدك بوسك؟ احمد كمان اداله بوسه. ايه يا اختي يا امي بدي اقول لك، ما عندك كبير اشتري كبير، عرفتي كيف؟ لو عظمه سودا بالبيت المرأة الكبيرة او الرجال الكبير، عرفتي كيف؟ شمعة بالبيت، شمعة بالبيت عنا. وهو عنا اياهم مقدسين نحن، ونحن تضايقنا من الشاب، يعني عدم مؤاخذة منك انه اللهجة اللي عم يحكيكي خرفانه مرفانه، بدي احطك بنوع اول عجزه، بيوتنا نحن كلها مفتوحة لكم.